How are yous؟ أنا لمين misuse؟ اعترفوا. اخوي شوف، من هلا خلينا نتفق، هب علي السؤالة وما عندي محل تاني فضفض. كيفكم؟ اشتقت لكم. قاعد اخدر live كل اللايفات. إيه، بحب اخدركم انا، بحب. ليش انفك احمر؟ Good question. بداية موفقة. والله اني اشتقت لكم، بس انه الشمس بعيني. لا لا خليك هيك، صارت بعيني اكتر. فهمت عليك، جرب هيك. احلى. لعيونك عم قتل وانت عيونك تقتلني، لأقبر اعداء انا وعيون لتقبرني. اسمعي قلبي بدقة، لو ما كان العمر بقى، انت وهمه كم زقة، وحق الرب ما عيش ولا دقة. عبود سكر افتح بعد شوي، انا بالشغل. عكيفك ماشي. جمهورك اشتاق، انا اشتقت لجمهوري بشرفي كثير، اشتقت لكم. بس انا شوي بخاف ما تحملوا سؤالتي، بس وقت تكون جايتني الهبة. جينك بنت الأصل ليها وما حد خدها من شو سر. اسألوني وحجاوبكم كل شي بصراحة والله. دبانة. الدكتور ضل لها 5 مليون وبتصير 100 مليون. بدكم نحتفل؟ لأنه خلص تعودنا على الميات. قديش تحبنا من 10؟ 11. والله. بتحس جيناك رح تكون أنجح من وين؟ بحس إنه خلص، بحس إنه كلهم أولادي، وإنه يعني مش على النجاح بحب الغنية، إنه بس إنه بغار على الجديدة أكتر دايما. يعني بحب تكون هي أنجح وحدة، لحد ما أعمل وحدة بعدها تصير هي أنجح وحدة. دايما بحب أخد منحى تصاعدي بالأغاني والنجاح. أنفك كبران، ايه فهمت عليك. بتشجع كورة؟ وإذا بتشجع أي فريق بتحب؟ ما بحب الطابة، مو ما بحبها يعني، بس إنه ما بتعني لي صراحة. سرب سرب اخوي الغالي، بلا تسريب دخيلة، صاير غامض. ايه كانوا يسموني انا وصغير ابو علي باتمان، بطلت على كبر. شهراتك رجع ماكو شي. امتى تعدلوا؟ على فكرة انت فتحت live وقت غلط. ايه بعرف، مشان هيك انتو بس 14,000. صراحة كان بدي اعمل لملمة اكتر، بس توصلوا ل30 و40 الف بال live بتوتر. خلص هيك 14,000 محمولة اهلية محلية. مش حاطط جيل، في جيل، ما بحط جيل. راح تساوي حفلة بالسعودية بعد الكويت؟ لا شك. صراحة أنا تجوزت عن تور، بس إنه كنت حابب أجل الخبر شوي، بس هلا حاعترف. فايت ورجيكم عن تور. عن تور الحمادات دا يشوفوك. تعا توبرني، تعا تعا يا عيوني، تعا بس بلا عض، تعا تعا يا قلبي، تعا. حبيبي برافو يا بطل، برافو. يلا تعا تعا اطلع، ورجيهم كيف تطلع. يلا حبيبي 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 الرومانسية أنا. تعا تعا يا قلبي، تعا تعا يا قلبي، تعا تعا يا عيوني، تعا. طيب شيل هاي، شيلها هي هون، حطها وبلا زعلانة. يلا اطلع اطلع يا قلبي، اطلع يا قلبي، يلا يلا يا حبيبي، يلا بلا عض بلا عض، عملوخية ها. اطلع بلا عض، عمل لك برافو يا بطل، برافو يا بطل. يلا على كتفي، يلا على كتفي. ما بدك؟ شارف شارف. شو شعورك انت مشهور؟ عنتور. خلاص صرنا صلح، صرنا صلح انا وعنتور. عنتور بالعض، اطلع لفوق، اطلع لفوق، اطلع لفوق، يلا يلا على كتفي. برافو يا بطل، برافو يا عيوني. لا بس در لهم وشك يا تبرني انت، در لهم وشك ليكن. هاي زيح شو اسمه تبعك من وشي. لك شيل. هي شيل شو اسمه تبعك من وشي، شيله. يا خيي ورينا وشك. والله اذا بتعضني ادني لا. اوعى ادني دخيلك، بعدين مو قدام العالم صير مجزر الدماء. كيفو؟ اوعى تعض بحياة امك. لا عنتور عنتور، عينه على اذني بشرفي بدي اقرطها. اذني بدي اياها يا تورني انت. عنتور عنتور حبيبي عنتور. بلا عض بلا عض. ليه عم تعض؟ ليه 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 العض؟ ليك والله والله قرطها، والله قرطها الواطي. اذا زتيتك هلا اوعى ادني ادني. يعني قاعد على كتفي وعم ينتف بدقني، عم يعضني. عم يحكي. بعرف. شو بدك قل لي؟ فضفض فضفض يا قلبي فضفض. حتى مش خايف منه بشرفي، لأنه مأذي. حطاني القفا يا قلبي. في عالم هون، في 16,000 عم يحضروك. حرقت يا عيوني انت. بدي وشك، بدي وشك انا. ايوه برافو عليك. ادني لا، ادني لا بحياة امك. ايه. بلا ادني. ايوه برافو عليك. عنتور عينك على ادني. حياة ابني. عنتور عنتور، هل تعلم انه عنتور اشهر من كتير ناس؟ ولا لا تعلم؟ بس بلا ما نسمع. بتعرف حالك انك اشهر من... اوعى اوعى عم بمزح، خلص مالك اشهر. بروق بروق، بآسف بعتذر لأني قارنتك فيه. عصب انت غيرهم كلهم، انت مميز استثنائي فريد من نوعك. شفتها هي النفشة اللي نفشها؟ شفتها؟ هي يعني بدي يعض. علي الطلاق بالثلاثة. خلص تعا يا قلبي، تعا تعا يا قلبي، تعا. بلا عض بلا عض بلا عض. عم نبهك انا، بلا عض. خلص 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 خلص. طب بدي نزلك. زي زي ما بده. المشكلة ما فيك تطلب من حدا ينزله. ولا حدا بيسترجي يقرب. حدا بيقرب عليه. لك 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 لك. عنتور عنتور انزل، بدي اعرف كفي ال live في اسئلة. عينك على اذني. حدا ينزله يا شباب. يجيب الكف. تعال خدها. عنتور عنتور، يلا انزل. بلا عض بلا عض. تعا يا قلبي، تعا تعا يا قلبي. لك يا خيي انزل. طيب عنتور عنتور حبيبي يا عيوني. فايت نتفة جوا، هلا بتشوف هلا بتشوف، بس لانه ما بدي اياك تطير لبرا. عم عاملك معاملة النسر. شو؟ عم عاملك معاملة النسر بلا فهم. انت عصفور المفروض تكون cute وانا عم شرسك. شو؟ تقلدني؟ يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك يا عنتور. قلنا عن لا وعضني هو طاير. خلاص حقير، دفع عليك من بين الببغاءات. المهم نرجع لحديثنا يا توبروني. أنا حبيت أعرفكم على عنتور ال cute الرايق اللذيذ الحباب المهضوم يلي ما بيأذي أبدا. أنت بتعرف إذا بيعض لي إذني بشيلها؟ يعني مو كلها بس قصدي هي بشيلها؟ بشيلها كلها. تمام. حلو تحسن. لك حبيبي انت، انت اللي منور. حلو تفضلي. بدي سيارة. فهمت عليك انا. طب ليه ما في أسئلة معبرة؟ فوت على الجستات. ما راح تجيب لمتابعينك ايفون؟ وزع علينا مصاري. طيب، اخذنا فكرة، بنشوف بقى.